مكانة النبي صلى الله عليه وسلم عند الله عز وجل، والدليل من القرآن. سيدنا موسى لما طلب من ربنا وقال له رب اشرح لي صدري، فربنا قال لسيدنا محمد من غير ما سيدنا محمد يطلب منه: ألم نشرح لك صدرك. سيدنا موسى لما طلب من ربنا وقال له ويسر لي أمري، فربنا قال لسيدنا محمد من غير ما يطلب منه: ونيسرك لليسرى. سيدنا موسى طلب من الله سبحانه وتعالى وقال له واحلل عقدة من لساني، فربنا قال لسيدنا محمد من غير ما يطلب منه: فإنما يسرناه بلسانك. سيدنا موسى طلب من ربنا وقال له ربي أرني أنظر إليك، فربنا سبحانه وتعالى قال له لن تراني، وقال لسيدنا محمد ما زاغ البصر وما طغى. سيدنا إبراهيم قال لربنا سبحانه وتعالى ولا تخزني يوم يبعثون، فربنا قال لسيدنا محمد من غير ما سيدنا محمد يطلب منه: يوم لا يخزي الله النبي. سيدنا إبراهيم قال لربنا سبحانه وتعالى واجعل لي لسان صدق، فربنا قال لسيدنا محمد من غير ما سيدنا محمد يطلب منه: ورفعنا لك ذكرك. بينزل سيدنا جبريل إلى السماء الدنيا ويسأل سيدنا محمد: يا محمد أتدري كيف رفع الله ذكرك؟ فيقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا أدري. فسيدنا جبريل عليه السلام يقول له إن من تكريم ربنا لسيدنا محمد أنه لا يذكر اسم الله إلا ويذكر اسم سيدنا محمد معه. اللهم صل وسلم وبارك عليك سيدي يا رسول الله.